أهلا وسهلا فيكم بفيديو جديد، إن شاء الله تكونوا بصحة وسعادة وراحة بال. تعالوا نحضر عصير الليمون، بضل معنا لمدة 10 أيام ل15 يوم بالبراد بدون ما يخرب أبدا، بوفر علي وقت برمضان. أكيد كلياتنا برمضان بنحتاج لعصير الليمون بشكل يومي، بهاي الطريقة بنوفر على حالنا شوية وقت. رح يكون عندي قنينة إجاز، حصرا إجاز، ما بصير نستخدم بلاستيك. رح أضيف بقلبها شوية ملح وأعصر الليمون. صفيهم كتير منيح وضيف عصير الليمون اللي عصرته بقلب القنينة الإزاز، وبعد ما ضفته رح سكر القنينة منيح، رح خضها كتير منيح حتى الملح يدوب بعصير الليمون، وهيك بحفظها بالبراد وبستخدمها وقت بدي. تضلوا بخير ومع السلامة.